السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنحاول نشرح واحد السوجي اللي تري امبورطون بالنسبة للمقاولين ولا الناس اللي حامل مشروع وبغى ينشأ شركة ديالو وبغى يكري شركة. السوجي هو كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز، تصنيف ديال المقاولة. شحال من واحد عنده مقاولة ولا بغى يأسس كما قلت لكم الشركة ديالو، ما عارفش اين صنف غيصنفها وما عارفش اين صنف مصنفة اصلا الى عنده. نبداو ان شاء الله. Les entreprises sont très diverses. Pour les comparer, il faut les regrouper en fonction de critères qui permettent de les caractériser juridiques, économiques et sociales. كما كتعرفوا الشركات متنوعه ومختلفه، وباش نعرفوا الكلاسيفيكاسيون ديالها خاصنا نعرفوا المعايير ديالها في الجانب القانوني au niveau juridique, économique et social. الجانب القانوني والجانب الاقتصادي والجانب الاجتماعي. Cette classification se fait en fonction des personnes qui détiennent le capital et les objectifs retenus par l'entreprise. وهذا التصنيف هذا كيعتمد على الناس ولا على لي زونتربريز نيت اللي كيكون عندهم واحد الكابيتال وبغاو يأسسوا هذيك الشركة وعندهم أهداف باش يوصلوا للمغزى، باش يوصلوا لداك الشيء اللي بغاو في تحقيق الأهداف ديالهم في ديك لونتربريز. من خلال هذا الطابلو كما كتشوفوا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز، كاين 3 سيكتور في هذه الكلاسيفيكاسيون. كاين بروميير سيكتور اللي غنشرحه هو الاول لي زونتربريز دو سيكتور بريفي، دوزيامون لي زونتربريز دو سيكتور بوبليك، وكاين اوتر سيكتور اللي هو لي زونتربريز دو سيكتور سوسيال. غنحاول في كل فيديو نشرح شاك سيكتور في chaque vidéo. غنبداو les entreprises de secteur privé. Définition: dont le capital est détenu par des personnes privées particuliers. كما قلت لكم هاد لي زونتربريز هذا كيتكريو بالناس اللي عندهم الكابيتال وبغاو يكريوها ولا عندهم دي موي دي فون اخرين، ارجون نيميرير ولا اون ناتور، ولا عنده محل ولا هذا وبغى يكريي هاد لونتربريز هذا. وكاين دو فورم في هاد السيكتور بريفي، فيه دو فورم، فيه لونتربريز انديفيدويل و لونتربريز سوسيتير. بالنسبه للونتربريز انديفيدويل راه بحال هادوك الناس اللي كتلقى عنده غير حانوت بحال عطار بحال هذاك تيتكلاصا في لونتربريز انديفيدويل. كما شرحتها هنايا، un seul propriétaire fournit à la fois du capital, du travail et la direction. وكاين في دي زاكتيفيتي، كاين في لونتربريز اغريكول، في لونتربريز ارتيزانا، في لو كوميرسيال، وكاين بزاف في المغرب. بحال دابا كيما واحد عنده حانوت وبغى يأسس اونتربريز انديفيدويل ديالو، بغى يدير فيها باغ اكزومبل غير الحوايج، تيشوف كونطرا دو باي، تيدير غير كونطرا دو باي، تيليغاليزيها مع السيد، من بعد تيسجلها في دار الضريبه، تياخذ لا طاكس بروفيسيونيل ديالو، تياخذ السجل التجاري ديالو، صافي. وهي كتكلاصا في اونتربريز انديفيدويل بلا ما يحتاج كاع لا سميه ديال الشركه ولا حتى حاجه كما كيسمعوا الناس بزاف. Une deuxième forme اللي هي entreprise sociétaire. Cette forme d'entreprise dont le capital est détenu par plusieurs personnes privées et se caractérise par la séparation entre les apporteurs de travail et ceux du capital. هذا الشكل ديال المقاولة بحال كما كتعرفوا بزاف سوسيتي، بحال كما كتعرفوا بزاف سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي، سوسيتي اون كوليكتيف، سوسيتي انونيم. كاين بليزيور فورم دي سوسيتي في هاد لا فورم هاد في هاد لونتربريز سوسيتير. غنمشيو هنا la direction assurée par les apporteurs du capital ou leurs mandataires. La direction ديال هاد لا سوسيتي هادي كتاسيورا من طرف لي زابورتور دو كابيتال ولا مونداتير. هنا غنشرح لكم واحد الحاجه اللي تري امبورطون. هاد لي زابورتور دو كابيتال الناس اللي عندهم راس المال في هذيك الشركه. بحال دابا انت عطيتي 50% والاخر عطى 50%، ولا لا جيستيون ديالها راه كتكون عليكم بجوج. راه ممكن تكون عليكم بجوج
في ستاتيو ديال هذيك لا سوسيتي خاص تكون كو ماشي جيرون. ملي كيكونوا جوج ديال الناس هما بغاو يكونوا جيرون ديال لا سوسيتي بجوجهم، راه سي بوسيبل، ولكن ا كونديسيون في ستاتيو خاص تكون كو جيرون. هنايا مونداتير، شنو كنعنيو بمونداتير؟ مونداتير بحال دابا نتايا عندك لا سوسيتي وما مساليش باش تسيرها، كدير ان بي في دو بوفوار وكتعطي لمراتك ولا ولدك هو اللي كيسيرها، عنده لي بوفوار نفس لي بوفوار اللي عندك باش تسيرها حتى هو عنده. Alors, on trouve trois catégories de sociétés. Première catégorie, qui est société de personnes. Exemple, société en nom collectif. La forme de société en nom collectif, كيستعملوها بزاف الناس اللي تيبغيو ياخذوا الدعم في لين دي اش، اللي تيبغيو يديروا كوبيراتيف ولا جمعيه، ولا الا بغاو يديروا ليها لو نو تياخذ هاد لا فورم هادي، تياخذ سيرتيفيكا نيجاتيف في سونتر ريجيون دانفستيسمون بهاد لا فورم هادي، سوسيتي اون نون كوليكتيف. غنمشيو لدوزيام كاتيجوري اللي هو سوسيتي دو كابيتال. باغ اكزومبل سوسيتي انونيم. سوسيتي انونيم هي شركه مجهوله الاسم، وهاد الشركه هادي باش تاسسها خاصك على الاقل 300,000 ا كونديسيون اللي عطاو بالنسبه للشروط اللي عطاو في الكابيتال. باش يكون عندك كابيتال خاص يكون او موان 300,000 الفوق 30 مليون. و دوزيام كونديسيون خاص تكونوا خمسه ديال لي زاسوسي، يعني ما يمكنش تاسسها بوحدك، خاص تكونوا خمسه عاد باش يكون عندك القدره باش تاسس هاد لا سوسيتي انونيم. troisième catégorie société à responsabilité limitée اللي في المغرب راه كثيره، كلشي تيديرها، لا بلوبار ديال الناس تيديروا هاد لا فورم هادي، واللي مقسمه حتى هي السوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي ا بليزيور اسوسي و سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي ا اسوسي اونيك. هنا ملي كنعنيو ب ا بليزيور اسوسي، الا كنتو نتوما بجوج غتدخلوا بديبار كما قلت لكم 50% 50%، هنا كتسمى صارل. حتى في السيرتيفيكا نيجاتيف السميه اللي تيعطيوك في السونتر ريجيونال دانفستيسمون تيعطيوك سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي. وبالنسبه ل اسوسي اونيك، الا كنتي انت بوحدك، الا كنتي بوحدك كيعطيوك هاد لا فورم هادي اسوسي اونيك. كاينه واحد الملاحظه هنايا في لا سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي ا بليزيور اسوسي، راه الا دخلتي نتايا وصاحبك ودخلتو معاكم بزاف ديال الناس توصلتوا واحد 50 اسوسي، راه كتحول بوندون 2 خلال عامين كتحول لهاد لا فورم هادي سوسيتي انونيم. اون فوا كتوصل 50 شريك كتحول لهاد سوسيتي انونيم. وان شاء الله بحول الله في الفيديو الثاني غنحاول نشرح لكم اون دوزيام سيكتور اللي هو لي زونتربريز دو سيكتور بوبليك، باش تعرفوا حتى هما لي فورم اللي كاينين فيه والاكسبليكاسيون ديالها. شكرا لكم على التشجيعات ديالكم، وكنتمنى تدعمونا ودعموا لاباج باش نزيدو نستمروا ونشرحوا لكم شي حوايج لي تري امبورطون كاينين في براتيك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.